بسم الله الرحمن الرحيم. من درر العلماء ومن كلمات النصح والتوجيه التي تلامس القلوب وتوقظ الإيمان، قال شيخنا ابن عثيمين رحمه الله تعالى ناصحا وموجها لأصحابه وتلاميذه: إذا ورد النهي فاجتنبه، ولا تسأل هل هو للتحريم أو للكراهة، وإذا ورد الأمر فاتبعه، ولا تسأل هل هو للوجوب أو للاستحباب. فالصحابة رضي الله تعالى عنهم أجمعين إذا أمرهم الرسول صلى الله عليه وسلم بشيء لم يقولوا هل هو واجب أم مستحب، بل كانوا يبادرون بالفعل، بل كانوا يفعلون مباشرة. وأشد الناس انقيادا لأمر الله ورسوله هم أقوى الناس إيمانا. قال تعالى: إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا. فطوبى لمن كان سمعه وبصره على هذا النهج العظيم، يسمع فيقول سمعنا وأطعنا. نسأل الله تعالى أن يرزقنا حسن الاتباع وصدق الانقياد لأمره وأمر رسوله صلى الله عليه وسلم، إنه ولي ذلك والقادر عليه.